الرأي كلاتنا نسلمه نفتي جاي بيرز بلنا كنحل فينا قدوس سماوي بيجي في رام لخنا عبد بيت زخنا كاب كابا خاص لزخنا لنا تمسكن نبل وابو كابنا دما نخنتو كم زي كنا نفلت نعاخا كنا ملخ نحن دما بأخا كنا بارخ إذا تقدمي مستير نايزم إكابس لزخنا كبر نسم كايهون عبد مت خابزي بهلا ونتكاس لتخبره ويتا سله أتي زي مرمر هلا ونتكا كبر نعاخا نهبالنا جاك جاي في رابوك الكان خفت أبقى كات أمرات من تخنرية أنت ناخد كفت اللي علقه يأذانك جاي في رابوك فتومه بتقصص كارماني حتومه نبلالنا نلبنا كفت موك جاي في رابو بقال كامل أيون نبلالنا جاي في رابو تزي وسر كده قال كأكون لنا مسمع تأذات كأكون لنا تكابخان رخبو بتننا عن كابخان رخبو مبرت عن كأكون لنا بشيء يسوس اللي علقه نباري خادم موك جاي في رابو خد قفت اللي اسم كابرو خيخون آمين أشي جابيري مسكن لما أنت ندريو قال لما أنت بحسب كنا ندريو أرستو كتبوا سخلو إخا إلى يلقو كتبوا سخلو إخا أتنبوا سخلو أنت يكم زغنا دحار كن رأينا جن كن وسخنا آمين الرأي جابيري مسكن بحافشوا أقل قلوت إذا مدرخزي أقل قلوت كلام لخ مبرتا علوه متننا علوه مجنى علوه حكي باولوس نتيميتوس تايلو بجيزيون بزي جيزيون سي كتمعد كتمهر كتغنى يجيب أكايلو لذي لو ما أنت بحنساب كنا ندري ونجر دبرات عنا نابتيك جابير الدليل نازل له بركة ناوخ عني زخيلنا إيو كخون مالتي مفتان من تخن فاتن من أنتي لحد حدنا تحسنا تيجي أبير زدالو لنا نجر من تخن قبره ناوينا كنا قلب مالتي تمالي كلمة تمالي تحلف أوانات مشم بذا مدرسة يا بذا غالزي تسألنيكم تجنيكم تغنيكم لو ما عندنا نعم مفتان يحكون مالتي أمين مفتان مالت ياسون كالبن انتهى ميلهم نغ إلينا مش نغ إلينا أتبقنا كمان الله أتبقنا نغ إلينا نغيد نريب نبرسها عائلهم أتوم قالوا أتجن هو تبغى رات مدري تقولنا جن إحنا أبكن ميوم كمان بيت أنا عائلهم لازم ملأختنا ملأختي ياسون كالبني كخون كبرني جابيرون أرى كنت وصل ليها بزعبا جنزبينا خن مهار جنزب كن وصخينا نبى حضرنا نهبو جنزب كن وصخينا بيت كريستياننا مهنات مجزء بيت كريستيان نهبو جنزب كن وصخينا كم يجرنا خاخم نوصخ كن رينا مالتي كن ميوجنا حنتي قلت مي عم بيبر نوي حجبر بزعبا حنتي $1 كوين نجنا خا حنت سنتيمين زرب ريهم اللهم ريهم حنتي $1 كوين على توم أبناء أمريكا بزح بوبلار يكونن جن على توم عباية بلت مشالوف بتصحفتها فريري دبلايو نجنا خا كرشيا مات $1 سنتيم كالله بتحدو بجن ليش تي مكان حجي كمان يسي ترامب سنتيم كبحجي بروديس يعني قبرنا له معناته واقع أصل أتبيع أصل إذا دخل مسي أيدلين نانه تبغى حلا لا مالتي أجي كلتي إن دخل لهم تا حد $1 تايلا تا سنتيم السخزي خميس يزبول لك مساك أعتقد اللغي أنا نسخن كواني محزنات كمان يخن قبره يجيب أناني أنا كواغزي بمية عزفي زبزح ناتي سايز كواغ أتبيعه زعبي أتي أواي تصحيفه زلوا صحفت كابتنات كي أتبيعه زبلت أتبيعه ذرة بقولوا نجار كذي السخي كواي أتبيع كده خمتي أخي أنا خباقي بلت إلاتا تيا سنتيم كان تيلاتا ريحهم اللهم تحن سنت كيح حق أخي سخا كواي سخت عبي كواي نسخي تتصبغي كواي نسخي بريق تبلي يقداس كواي أنا يصدق مغنياتو فقود بيت كريستيانات أنا كل اللي بالمبر نسخي كونكيني لاتا تردياتكم كتكون تسفا قبر عكيدو أدوم بأمانة كوبو غلو $10 يوتموني متن سنتيم تريم دهبواس لذي أنا خباقي صدق أبتي كاسانا بيت كريستيان أنا بزح دعاتون دوتسن أبتي ناي دياكونات كحلفو غلو تي موسى كاباقن لعلي أنا يصدق مغنياتو أنا فقود بيت كريستيانات كل اللي بالسخد أنا أبيدو تريو ياكم زخلوت إن كان بيتراست بالصحفة كأله كيلا تاشعو anyway كبرنا أملاككم
ስለዚህ ክንውስኽ ኸሊና ኣሜን ኣራይ ሓደ እዋን እዚ ኣብ ሓደ ቤተ ክርስቲያን ሓደ ሰባኻይ እንታይ ኢሉ ክሰብኽ ሰሚዐዮ ዝኾነ ፕሮጀክት ነይርዎም ሕጂ ብዙሕ ገንዘብ ክዋፅኡ ደልዮም ሕጂ ይምህሮም ነይሩ ብዛዕባ ትምህርቲ ከመይ ጌርና ንኣምላኽ ንህብ ስለምንታይ ንህብ ገለገለ እንዳበለ ማለት እዩ ኣብ መንጎ ግና ሽዑ እንታይ ኢሉ ብጣዕሚ ኣነ ዝገርመኒ ጠጠው ኢሉ እዚ የቕሬታ ክሓተኩም ደልየ ኣለኹ ኢሎም እቲ የቕሬታ ዝሓተኩም ምክንያቱ እንኮላይ እቲ ንኣምላኽ መሃብ ስኒ ብዝግባእ ስለዘይመሃርኩኹም ንኣምላኽ ብዝግባእ ኣይሃብኩምን ስለዚ ስለዘይሃብኩም እንኮላይ እግዚኣብሔር እቲ ንዓኹም ዝግባእ በረኸት ስኒ ኣይሃበኩምን ስለዚ ኣነስ ንበረኸትኩም ሰሪቐኩም እየ ምክንያቱ ንማሕበር ኣምላኽ ክንህብ ንዕዮ ኣምላኽ ክንህብ ኮፍ ኣቢለ ኣትሪረ ስለዘይመሃርኩኹም ስለዘይፋጠንኩኹም ስለዘይመዓድኩኹም ኤግዞርት ስለዘይገበርኩኹም ካብቲ እግዚኣብሔር ክህበኩም ሓሲቡ ዝነበረ በረኸት ሰሪቐኩም እየ የቕሬታ ኢልዎ ብጣዕሚ ገሪማት ነቲ ሓሳብ ለካ ትምህርቲ እውን የድልየና ብዛዕባ እዚ ነገር እዚ ምክንያቱ ንሕና ኣብ ቅድሚ እግዚኣብሔር ክቡራ ስለዝኾና ክቡር ደሙ ሂቡ ዝዓደገና ጎይታ ስጋዕ ዘሎ ንሕና ከዓ ንዕኡ እቲ ምድራዊ ነገርና ኢንፋክት መጽሓፍ ቅዱስ ክዛረበሎ ከለኹማ ገንዘብ ዓመፃ ዝብሎ ብኡ ተመሊስና ንእግዚኣብሔር እንተሃብናዮ እውን ዝውሕዶ እምበር ዝበዝሖ ኣይኮነን ቃል ኣምላኽ እውን በዓሉ እንታይ ኢሉ ጳውሎስ ኣነ መሊእን ኣሎ ኣለኒ ኢሎ ምስ ፊልጵ ኣለኒ ግን ስለተሰደድኩምለይ እግዚኣብሔር ይባርኽኩም ክቕበለኩም እየ እዚ ግናሲ ኣነ ስለዝዋሕደኒ ዘይኮነስ ንስኻትኩም ምእንቲ ክትባረኹ እየ ተቐበለልኩም ዘለኹ ኢሎም ስለዚ እግዚኣብሔር ብመጠን እቲ ዝሃብናዮ ብመጠኑ ከዓ እንታይ ዝገብረናዮ ዝህበናዮ ማለት እዩ ብመጠን እቲ ንእግዚኣብሔር የዕቢና ዝሃብናዮ ብመጠኑ ከዓ እግዚኣብሔር ይህበና እዩ ሰማያትና ኣስራዚ ዝኸውን እንተዳ ዘይሂብናዮ እዩ ምድርና ሓይላ ምሃብ ተኣብየና ከምኡ ምስ ዝኸውን ማሕፉዳና ኖኻል ዝኸውን ከምኡ ኢሎም ኣሎ ንሃጌ ኣኪቡ ከልኩም ተእክቡ እሞኒ ትገንዘብኩም ተምፅወስ ኣበይ ተቐምጦ ኢሎም ኣብቲ ኖኻል ማሕፉዳ ማለት እቲ ቦርሳኻስ ቀረድ ኣለዎ ብታሕቲ ተእተኻዮስ ኣለኒ እናበልካ ምሳኻ ደየለ ይኸውን እግዚኣብሔር ተደኣ ንክንህቦ ጀሚርና ንዕኡ እተን ሰናቲም ሓዲግና እቲ ካልእ ዕበይ ድበለ ክንህቦ እንተደኣ ጀሚርና ግን ሰማያትና ክኽፈት እዩ ምድርና ሓይላ ክትበናያ ማሕፉዳና ክባረኽ እዩ ቀፎታትና ከዓ ክመልእ እዩ ማለት እዩ ክብሪ ንእግዚኣብሔር ይኹን ኣሜን ኣራይ ናብ ቀዳማይ ዜና መዋዕል ምዕራፍ 22 ካዊና ክንጅምር ምዕራፍ 22 እቲ ታሪክ ቅድሚ ሕጂ እኳ ሓደ እዋን ንእሽተይ ብዛዕባ እዚ ተማሂርና ነርና እሱ ከዓኒ ዳዊት ከመይ ገይሩ ንእግዚኣብሔር ዝኸውን ቤት ከም ንሰርሓሉ ዳዊትኒ ረአማ ኢልዎን ረአማ እያ ትብል ኣብታ ናይ ትግርኛ ረአሞ ማለት እያ ረአይ እሞ ኢልዎን ነቢይ ናታን ንጉስ ኣብ ከመይ ዝበለ ኣዳራሽ እናተቐመጠ ከሎ ብፅሕቲ ሊባኖስ ዝተሰርሐ ገዛውቲ ፅሕቲ ሊባኖስ ዝኸበረ ዓይነት ዕንጨይቲ እዩ ኣብ ከምኡ ዝተሰርሐ ኣዳራሽ ከለኹ እዚ ታቦት እግዚኣብሔር ኣምላኽ ግናስ ኣብያ ኣሎ ኢሎ ኣብ በረኻ ኣሎ ስለዚ ንእግዚኣብሔር ዝኸውን ቤት ክሰርሓሉ እየ ኢሉ ንነቢይ ናታን ሓቲቶ እግዚኣብሔር ኮላይ ንናታን እንታይ ኢሎ እዚ ነገር እዚ ስለደሓሰብካ እግዚኣብሔር ከዓ ንዓኻ ቤት ክሰርሓልካ ኢሎ እቲ እግዚኣብሔር ንቤት እቲ ዳዊት ንቤት እግዚኣብሔር ዝሰራሓሉ ቤት እታ ቤተ መቅደስ ኢልና ንፅዋዕ እያ ቴክኒካሊ ዳዊት ኣይሰረሖን ሰሎሞን ይሰሪሕሉ ግን ዳዊት ዘድሉ ሁሉ ኣኪቡ እቲ እግዚኣብሔር ንዳዊት ዝሰራሓሉ ቤት እንኮላይ እቲ ካብ ዘርኢ ዳዊት ድሓር ዝትንስእ ኢየሱስ ክርስቶስ ንሱ እዩ ነይሩ ክልተ ቤት ሓደ መንነት ኢልና ዝሓለፈ እዋን ተማሂርና ነርና ካብኡ ከም መበገስ ክንሓስብ ኢና ሕጂ ዳዊት ነዛ እግዚኣብሔር ዝኸብረላ ቤተ መቅደስ ንዓኣ ክሃንፅ ንዓኣ ክሰርሕ ኢሉ ምስ ተዳለወም ኣኪቡ ኩሉ ዘድልዮ ነገር ኣኪቡ ኣዳልዩ ሽዑ እንታይ ይብል ኣብ ጥቕሲ ምዕራፍ 22 ጥቕሲ 5 ቀዳማይ ዜና መዋዕል ዳዊት ከዓ እዚ ወደይ ሰሎሞን ንኡስን ልምሉሙን እዩ ሕጂ ዳዊት ነታ ቤት ኣይሰርሓን እዩ ምክንያቱ ናይ ደም ሰቢኻ ተባሂሉ ወደኻ ሰሎሞን ግን ክሰርሓለይ ምስ በሎ ማለት እዩ ዳዊት ከዓ እዚ ወደይ ሰሎሞን ንኡስን ልምሉሙን እዩ እታ ንእግዚኣብሔር እትስራሓሉ ቤት ግና ካብ ኩለን ሃገራት ስሚትን ንእርትን ክትከውንሲ ኣዝያ ዓባይ ክትከውን ይግባእ ሓቀዶ ይግባእ እንትላ ኮይኑ ግና ኢሉ ሽዑ ስለዚ ከዳልወላ የበልኩ ኢሉ እታ ንእግዚኣብሔር ትግብኦ ቤት ዓባይ ምዃና ፈልጤ ስለዚ እንታይ ከገብረ ከዳልወላ I will take action ምእንቲ ዝበለፀት ክትከውን ኣክሽን ክወስደ ኢሉ ትሕት ኢልና ክንከይድ ኢና ሽዑ ናብ ጥቕሲ 14 ቀዳማይ ዜና መዋዕል ምዕራፍ 22 ጥቕሲ 14 እንሆ ከዓ ንሰሎሞን ይዛረቦ ዘሎ ዳዊት እንሆ ከዓ
بچنكتي نبيت እግዚአብሔር ዝኸውን 100,000 ታለንት ወርቂ ክሳዕ 1,000 ታለንት ብሩር አዳለኹ እቲ ኣቀዲሙ ከዳልዎ ለይ ድበሎ ናሃለብዚ ወርቅን ብሩርን አዳልዩ በኸመይ አዳልዎ በኸመይ ብጭንቀተይ ጨቆቅ እንዳበልኩ ማለት ያ በኋላ አዘራርባ ንጎህ እንተ ዳኒ ስታርባክስ ከሄደ ኮፊል ሰቱ ኸይነ ንዑ ገዲፈ እተ ናይ ስታርባክስ ናምላኽ እንተ ዳኒ ምሸት ኣብ ገለ ድራድ ወፅኡ ኸይነ ንዑ ገዲፈ ነግዚአብሔር ብጭንቀተይ አኪበሎ ኸይሉ ዳዊት ይኹም ድብል ደሎ ብጭንቀተይ ዝኣከብክዎን ንሃለዋ ኢሉ ምሽ 100,000 ታለንት ወርቅን 1,000 ታለንት ብሩርን አዳለኹም ኣስራዚ ሓፂን ከዓ ብዙሕ ስለ ዝኾነ ሚዛን ይብሉን ኣጫውን ኣእማኑን ከዓ ኣዳለኹም ሕጂ ሓዙኒ ኣብ ልዕሊ እዚ ንስኻ ድማ ክትውስኸሉ ኢኻ ኢልዎ ኣብ ልዕሊ እዚ ኣነ ዘዳለኽዎ ብዙሕ ወርቅን ብሩርን ዕንጨይትን ኣእማንን ሓፂንን ሰሎሞን ስኻ እንታይ ክትገብረሉ ኢኻ ክትውስኸሉ ኢኻ ስለዚ ዳዊት ንእግዚአብሔር ንምህናፅ ቤት ኣምላኽ ንምህናፅ ብዙሕ ኣዳልዩ ግን ንሱ ብኡ ጠጠው ክብል ኣይደለየን ንሰሎሞን እውን ኩሉ ወዲኡ ክህቦ ኣይደለየን እንታይ ደኣኒ ንስኻ እንታይ ክትገብር ኣለካ ኢሎ ኮንትሪቢዩት ክትገብር ኢኻ እስኻ ከምቲ ኣነ ብጭንቀተይ ዘዳለኽዎ ንስኻ ከዓኒ ብጭንቀትካ እንታይ ክበር ኣዳሉ ንኽብሪ እግዚኣብሔር ዝኸውን እታ ቤት ኣምላኽ ስሚት ምእንቲ ክትከውን ንስኻ ኣዳሉ ስለዚ ክትውስኸሉ ኢኻ ኢሎ ሕና ከዓ ክንውስኽ ይግባአና እዩ ማለት እዩ ካብቲ ንህቦ ዘለና ካብቲ ዝዋፃእ ዘሎ ካብቲ ዝግበር ዘሎ ክንውስኸሉ ኣለና ተዘይወሲኽናሉ ብዙሕ ዘኺደና ኣይኮነን ምስቶም ናይ ፋይናንስ ምስቶም ናይ ህንፃ ቤተ ክርስቲያን ፋንድሬዚንግ ገለ ዘለዎም ምሰታቶም ብዙሕ በቀረባ ብኣኼባታት ገለገለ ስለንዘራረብ ቁሩብ ጎዲልና ይብሉ ማለት እዩ ስለዚ ክንውስኽ ኣለና ማለት እዩ ኣለና ዶ ሓንሳብ ክንውስኽ እወ ምእንቲ ክበዝሓልና ምእንቲ ስኻትኩም ከዓ ክትባረኹ ኢልዎ ምሽ ጳውሎስ እዚኣ ኸ ከማ ማለት እያ ንዓና ክንውስኽ ኢና ንኺድ ናብ ምዕራፍ 29 ጥቕሲ 3 ስጋብ 5 ክንውስኽ ኢና ካብ ምዕራፍ 29 መወዳእታ ምዕራፍ ናይታ ቀዳማይ መልእኽቲ ዜና መዋዕል ካብ ጥቕሲ 3 ስጋብ 5 ኣብ ልዕሊ እቲ ነታ ቅድስቲ ቤት ኢለ ዘዳለኽዎ ኩሉ ድማ ዳዊት ይዛረብ ዘሎ ነታ ቤት ኣምላኸይ ፈትየያ እሞ ናይ ርእሰይ መዝገብን ወርቅን ብሩሩን ስለ ዘለኒ ወሲኸ ንቤት ኣምላኸይ እህብ ኣለኹ ኣቐዲሞ ኣዳልዩ ነይሩ ምሽ ሕጂ ኸ ወሲኸ እንታይ ከገብረ ናይ ውልቂ ኣለኒ እንድዩ ናተይ ሴቪንግስ ኣለኒ እንድዩ ካብኡ ኣውፅኤ እንታይ ከገብረ ክህቤ ወሲኸ ንቤት ኣምላኸይ እህብ ኣለኹ 3,000 ታለንት ወርቂ ካብ ወርቂ ኦፊር 7,000 ታለንት ከዓ እተቆልዐ ብሩር ንምልባጥ እቲ መናድቕ ኣባይቲ ወርቂ ንዘድሊ ካብ ወርቂ ብሩር ንዘድሊ ድማ ካብ ብሩር ኣረ ብኢድ ብልሓተኛ ንዝግበር ዘበለ ኩሉ ስራሕ ከዓ እህብ ኣለኹ እውስኸሉ ኣለኹ ሽዑ እንታይ ኢሉ ሎሚ ኢዱ ብፍታው መሊኡ ንእግዚአብሔር ዝህብ መን ኣሎ ዳስ ቻሌንጅ ሎሚ ብፍታው ኢዱ መሊኡ ልቡ መሊኡ ንእግዚአብሔር ዝህብ መን ኣሎ ዳዊት ንሰሎሞን እንታይ ኢልዎ ነይሩ ኣቐዲምናም ዝረኣናዮ ምዕራፍ 14 ኣነ ኣዳልየ ኣለኹ እንዴ ንስኻ እንታይ ክትገብር ኢኻ ክትውስኸሉ ኢኻ ሕጂ ኸ ዳዊት ኣነ ነታ ቤት ኣምላኸይ ፈትየየ ምእንቲ ስኻ ክትውስኸሉ ከመይ ጌርካ ከም ትውስኽ ከዓ የርእየካ ኣለኹ ባዕለይ ቀዳማይ ይውስኽ ኣለኹ ኢሎ ካብቲ ኣዳልይዎ ዝነበረ እሱ he was the first example ንባዕሉ ንሱ ኣብነት ኮይኑ እንታይ ገይሩ እውስኸሉ ኣለኹ ኢሎ ዳሓራይ ሽዑ ነቶም ሰምዕዎ ዝነበሩ ሰሎሞንን ነቶም ካልእ ዓበይቲ እስራኤልን ተኣኪቦም ዝነበሩ ከምዚ ዓብዪ ክሳይ ነይሮም ኣብዛ እቲ ምዕራፍ ተዳሪእኹሞም ንኩሎም ሽዑ ዳዊት ቻሌንጅ ይገብሮም ኣሎ እንታይ ይብሎም ኣሎ ሎሚ ኣነ ክንዲዚ ኻ ወሰኽኩ ንስኻ ኸኒ እንታይ ክትውስኽ ኢኻ ሎሚ ብፍታው ኢዱ መሊኡ ንእግዚአብሔር ዝህብ መን ኣሎ ኢድኩም ኣርኢኒ ሓፋ ብሎን ኢድኩም ክንድምንታይ ከም ትህቡ ኣርኢኒ እዩ ዝብሎም ዘሎ ከምኡ ክገብር ደስ ምበለኒ ነይሩ ግን I'm not that kind of person
ولا متبعون مخننا نيرو مسلني أب إنديانا بوليس سلامة كده نير إنديانا بوليس بيت سوال لو ناسي أو يحوات على لو بيتك سنة لا توم نشتي كوانا بنيش بقطرة تبيعهم من اليوم أجي كنت بس حلا خير هذا حلف والحدي ويجلس أنت بيتك كريستيان جزء من بري لازني واي نسوم من در أخوانا يوحدون وسقطوا هينهم يا مغنياتو خمسة بدري يدلنا لما عندي بقى منا لو زهب تباهي لمش أوش عوزي كلهم أنا كنزهب الله ناولس public يم جيرومو حار بقى أنا حار حدهم أنا رغبت حدا دابلو كلهم جيروم كله نتاخستي وديهم هات بلني راجري مني anyway لما عندي داوود بلنا زلوا بقالو سيو مالتي لما عندي نجي أبير بفتاو لبو إيدو مليو بفتاو نجي أبير زهب من علو آمين كن وسخ علينا أرى كم يجرنا خم نوسخ كن مزرابنا جنا سلمنتين أنا وسخ تتزاربنا تبغي سلمنتين يزبلنا جر كرد أنا من أنتي قال يجي أبير كان هب كم زلنا بزح ملكات تزاربنا نعيو أملاح كان هب كم زلنا قدامي نجر تقدامي نجي أبير نهبون مغنيات أملاق سل جنزب ناس دلي قلبت ناس لزدلي جيزي ناس لزدلي أيكونن باولوس بعلو خزارب كله أنا مسكوس خمسة خانكم كل وانجيل كسفح مالدي نزيهم كم تخانكم نتيهم كم تخانكم نتهم حق ريبلهم كم حق زيبلهم كم نتهم أحزابكم كنا دابله بس كله غا وانجيل من تكسفح أنا غا كابو من تكافل ليلو لازم نجي أبير نهبون المغنيات تمليسنا إحنا من تخنقبري إحنا من تقاو كن كافل أبتعي أملاخ من أنت involved كن كون أو من أنت كن أوتيو لازم قال مغنياتات كزرزر لكم يومو كاب تقولوا مغنياتات كنا at least نحنتي عمق إلنا خريو دليل لهم لازم قال مغنياتات كاب أملاخ سلست قبلنا إجابير مدرنا باريخون تدعاني زرعتنا أسفيح الناس تمليسنا نجابير دين هو بقول مغنيات يلن إزي يغني لي gratitude السمالتي موسى نجابير من تخن ملس كن إزازو خاص لزلنا قال لي جابير هوي لنا له كم يقرنا خم نهب ولا تزي فلتنا سلمنتاي نهب ولا تزي فلتنا نتيجة جابير هوز بلنا نعوم أنت خن إزاز تراجعنا تهنقبر لنا كنهب لنا you know what ذا فترة ذا ساعات كزارب كله سنين تايبل داوود لا مني شو موسى نابتكرن دايبو حق حزل لهم ماتي حق حزل لهم نابتكرن دايبو جابير أبتتقان أبتي زبال تكن نوقدين قالنا نبذ نبرو اللي جزء حزوا ومزينة الحكيم حزب أملاك أبولو أبتحت أكيبني أبتكرن حزوا مسمزة هي أنت راح حز كم مسيخة كيدان حزل لكم مسيح الله خويلهم أنت هلهم كعشوا إجزاء زبالنا نجبر إجزاء زبالنا نجبر تحق أنت مخانو خيفلتو أبتوي ديتيلز تفاين برينت أنت يو خير أيو أنت هلهم إجزاء زبالنا نجبر لهم مغنياتو أملاك أزازو زبالة ولا تزيد ردعنا ده هنقبر لنا نقبروا لنا كن إزاز لنا مالتي مش ده حراش شعوب سلمنتاي قال لنا حتى نقل دعونا هنكيد كلنا جن أتليست من تغن إزاز نقبروا يجيبوا نايم قال كفال أملوغنا قاس لزوجنا كفال أملوغنا نجي أبير كمتي بملو لبنان نملوغه بملو إدنا خنا نملوغه خاني قال نجي أبير نقرن نايم رجعنا خا نجي أبير منتي كن أمنون بيجي أبير كم أنت خن أمنن نجي أبير كنوبه خذ الناس يقول لنا نزلوا دحين أتنزل قد لك جي أبير زميل الله عليه من قدي اللو إلنا أب أملاخ من أنت كن أمنن بمن قدي جي أبير كم أنت كن أمنن يوهب النايم اثنين موهب أقول لك ملكة النايم قال أيو أملاخ من أنت قصفه أيو أملاخ من أنت قصفه قال إن كله بتعمل زجرمني قال أملاخ أنت هيلو مسجب كابز اللو أنت هيلو لبغابي هيلو أقول له مزجب كابز له لبغا أقول له أنت دعني جنزب كان محبر أملاك يبكيا نتا محبر أملاك تقدس الله بقدي يزخون مغنياتو جنزب كابز له محفورة كابز له لبغا بيس له أو سل له ما نتا محبر أملاك أنت دعني كده كم ريخ هاي اسم معك أنت دعني محبر أملاك قرب جيكا دخلنا تمر جميراس اسم معك وي جنزب بزخون أخذت أفق أنت الجميرة سلام أنت هيتبل مغنياتو لبغا أو سل تجبرس لازم أزي قال لك خابت زرعنا يتوستاتي بفلا لما عند نري وجنام كفال أملوخنا سلزخنا كفال نايت أملوخنا نايتين إحنا نملوخوا
أملاخ نعو النملخل من قدس لزوخنا بزعبا زي مهاب كنرينا مالتي هراي بحن سألوا لنا تصبوا قالكم كسم عنو ذلك الله أوكي أنت راني زحيلكم الله هنا يقريتها جن اسمه عدله هراي أشي جابي لي مسجن نبدأ فترة كيدينا ذا فترة معرف 14 ذا فترة معرف 14 أبو زجرم زانتاناي أبراهام لنا أبراهام actually أبزي معرف 14 شو مو كمان أي تغير ندلو جينا أبراهام يزلو أبراهام أيكون ندلو أبراهام أبو بزحات كي يكونوا خلوا استفدت أما زانتا إيزي أبراهام مس لوط بحنسا أنيرهم كتوم كبتوم تنتقلبا أم نبزح مسكدا كلت يوم توم قاسوتهم كباسو مش جمرو بقى إلو أبراهام نلوط نسخة بزيت بيلك أنا غاني بتقبله معناته ببحث تي مجرج أو لدبزحنا خمو نقبرت باهيلهم جن إلو نلوط سخة بقى أنا بس بلا كابوت أمرت أنا غاني هبتحرك كخيدي له لوط مدري ناي صدام صبوق سلزنبرة لملوم سلزنبرة نعو مريزو أبراهام من كله نبكن أن جزء خيره لحريقن لوط أبز نبرلو مدري سولو من قمران سقى عند منتهى كفو مريت كم زنبرة بزوح كيف أتجبرلو خمسة خانة كلها نفولتين حكي لحريقن أب معرف 14 كتن ببخلهم انتهي توم حدا نجوس نيرو نجوس كلاندا عمر دبال كلاندا عمر دبال نجوس حجيز حيال نجوس نيرو حجي نتوم ما بتخبابي وزنبورو خالود ناوش نجستات عمد جبري قد جبروا لي لكم يلو استجيرهم تزي كنا مسيا قطباكمي نتيجهم عمد أبزيا جنزب جبري تاكس تهبو يلو استجيرهم أسر دخلت عمد يبومهم توم نجاس حدا قبتهم نجسات شعو ناي صدام نجوس يدخلون دول نجوس ناي صدام نجوس أبتحسي كلام دامر كوينو عمد كسي جبرني له جنزب يبني له أما بل أسر تسلست عمد جنا حموشة نجاوس أنصارتي كلام دامر دبها النجوس أنصارو ريفولت يرهم طلع علم كاب حجي سنتي ما ينهب كانينا زجبر كجبرنا تدريها خن بقى سكاني علمه نجوس صدامن كالوت 4 مالتي أتي نجوس كلام دامر دبها تغطي عمتيو نبعل نجوس صدام كت أبيلو نقول لا تمات فيه نجوس صدام هادي مخيدو مولو صدام زي كلام دامر دبها النجوس بس بيزو نقول لهم توما وزنا ورو حزبي كم انتهي زبال زي كابتيفز أسرات جيرو حزوهم كيدوم كله أقصى جيروم لوط كأنيم كم ما كلهم زنا برس لزغنا بتي نجوس كلام دامر دبها لولو بو تتحيزو كيدوم مالتي أبراهام شعو سمعوا لوط حوغازي أتي كلام دامر دبها النجوس مسيو نصادم مسات قعم نعون كله تحسون حيزو كيدو لمو قال جبري لمو شعو أبراهام 310 شمونتن وتهدرات أبيتو استولدوا وتهدرات باروتو حيزو أنصار النجوس كلام دامر زبال كيدو تواجيو نلوت نزالتيو نتوم كاب صدام تماريخهم زنورو كل نبرتن حزبن كأني حيزو ده تمارسه خلوا زقات من في السامي كنرينا هرّي بحنس هذا لهم قرب كستيجركم بتي تاريخ في السام زنبر جن important يكرد زي نبوز لنا من تخرد أكم أقداس يزي هرّي قبل تقص 10 شو عطان كيدينا ذا فترة معرف 14 كاب 10 شو عتم سجاب تقصي 3 سجاب تقصي 4 كنرينا كلام عمر نتوم مسؤول زنبرو نجستات سعيرو كملس كله سوري نكلام عمرن نتوم مسؤول زنبرو نجستاتن سعيرو كملس كله أبراهام يزي أبراهام سعيرو تعويتو مركو ماريخو كملس كله نجوس صدام هذا من نجوس يزي هذا من نجوس نسو مسيو نجوس صدام كقبلو نابلس شاوي نسو لس نجوس متى ملكة أريق نجوس سالم دما نسو كهن لعل أملاخ إنجيران وينن أمتى نسو دما
أبرام بتي لعول أملاخ نجوس سماين مدرن بروخون أتي نسأله أتغا أبيدك أحلفو ذهبك لعول أملاخ كا بروخون إلو بارخو أبراهام دما كاب كله أشير هبو نجوس صدوم كا أبراهام أتوم سبات هبني أتي جنزب دما نأخا وسدوا بلو أبراهام كنا نجوس صدوم إيدي نابك زيابير العلا لهم قويتا سماين مدرن العلكم نابرام أنا أحبتهم كوا كي تبلسيم بجكاتي كابتوم أقباز زبالعو فتلو وانا سرخ ساني كونم كابنات كازبل قلقوا أي وستدن قدتهم مساي زخونو سبات دمام أنيرن إيش كولن مريرن نساتهم قديهم يوسدو بالعويلو ده هاني نوحد بلتن ديزيا we'll break it down تبقى راح ترد عنه سلامو أبراهام ننجوس كلام ده عمرن نتوم مسؤول وجانو نجساتن سعيروه ملص كلهم من متيو نجوس صدام متيو نداوي متيو زخ ندابله هادي مزنبر نجوس كقبلوا متم هند بدقنا شعو زي ملكة عريق زبها متيو تملكة عريق زبها نجوس سالم كايلو والله تكهن لعل أملاخ كايلو والله نسو متيو إنجيران وين كأني أمس ألون إبراهيم يلو أوجع زوا على سب أنت يزرع لقدام ما ينقر كواجع زوا على دخيمي يزرع إبراهيم نسون سراويتون دد حري كلام دو أمرن دك متهدراتون خقواي يمسوا عالم لو ما عندي بقى زقي لي يزرع لك حجي قال سب كزاربنا يدليني زبل لا ترى هوني يدبل إبراهيم obviously أكيد أتي نجوس صدام كمتسو خلوا ترى يدي متيو نخلي نجوري متيو تقول دايم تايم مغان ده حركن رينا أتي ملكة أديك رخبو خلوا جناسي أنت حيزول المتيو أنت حيزول المتيو أم بيكم هذا وازلا أنت حيزول المتيو إنجيران وينن حيزول المتيو إنجيران وينن هابو نمن نبراهام كرمي كلام لهم بجمرنا أنت إنجيرنا نيرنا قدوس قربان وسيدنا حكيله قدوس قربان قويتا بعلو إنجيرال علو وصوان كل علو إزي أتي من تخاتكم تقرص دلو سجايو إذا خاطر من تخاتكم تفس دلو دما يلو إنجيران وينن هيبوم دك مزامرتو إزي إنجيران وينن ناي قدوس قربان ملكت تقدمت ملكت أبزي أدلهم أبراهام كابكينات وإلو خمس كله نعو سرف زجبر نجوس جنا تلاقي كله زجل يقولوا نجوس تلاقي كله إنجيران زهبو حلو زبرتعم ندجنا خا زبارو خو نجوس كله تلاقي كله إذا نجوس زي ملكت سريعة سوغا ده هرني شكل نزاربو لينا إنجيران وينن هيبو أتيك جابير عوز ذهبك بروخ يغون يلو بكل نجار باريغو تقبلوه لحاركم ريسبونس نايتي استقربوا له إنجيران وينن نايتي استبارو بركة كأني أبراهام تاجرو أشير هيبو كابتي كل زميتو وزمزة كابتي زبرو كله تحسهم نعاقا كأني كندز وسدي لغا هيبو أخيرو بزعوينا لو ما أنت خانيش تياس فحبيلنا هالريدة اللي زلهم الرأي داويد تايلو باولوس تايلو زي نحنا ناي منفس كاب زرعنا لكم نتنا يسقى أنت عصرنا يوزي إزدو بزي حكم يويلو قدام يقرنطوس مراف 9:11 نحنا ناي منفس نجر كاب هابناكم أتي سمعوا نجر كاب هابناكم زي أتي بدراو نجر سخاتكم عنا تهابكم ناس إزدو بزي يويلو قويتنا يسوع نقولي اتسمعوا نجر كبهابنا إنجيران وينن كبهابنا دمون سجون كبهابنا أمسكال مويتو مدحنا كفت سمو تفت سما قبلنا نحنا جنزبنا انتهبنا يدو بزيحوي أتي منفساوي بركات زباركنا نحنا خاني مدراو نجر انتهبنا يوس إزدو يبصحي بوزعني برقت يا أشي سلازي أبراهام لبو مليئو زهبو زلو عند مغنى تدارينيو إنجيران وينن سلستوهابي إنجيران وينن سلستوهابي أتي كبور استباح للدم يسوع كريستوس نسوس لازفسسلو
نتي حسور دبهال سناتي من أغراشين نعوون تهابو أي بوزحني أمين وحنس أدول لنا أتي منفسه ونجر كاب تباركنا أتي مدراو نجر انتهبنا زبزة حيكونن أبراهام كومي يجرو لذي إنجيران وينن أتي نعمرحان ملكت أتي نعمرحان مستير نا أبراهام ترديو أتي ملكت صديق زين حيزم كموت أخلو سني أبراهام شو أو خلو ترديو أوه إذا سب أيزي ملكت نأتي دحار كمت زلوا مسيح مخانو أتبعه ترديو قويتنا يسوع كريستوس بعلو خزارب كل وانجيلات أبراهام معلتاتي رأيمو بأنك أنتي بلو تحقس باه بلو خايبل ما عسريوه أبزاي ابن زيريوه كاب عوت بقى تحقسو سرعة طلعتو سعيرو تعويتو خمتو خلو نعون دوارد كاب تقسين دوارد أبتلسم مسبسم إنجيران وين المسرائي شعاريوه معلتات قويتا ريو شعو تحقسون كله نفس قويتا زي زلنا نقول لك هبي كمان لذلك جابيري مسجن أنت راني مستير نايت إنجيران وينن زرد أن أنت داخينه أتي كابزبانو دفاس سدم أتي غابيرو دفاس سدم أتي كاب معقولتو دفاس سدم أتي غابروسو دفاس سدم دابلنا أنتو ينزارب نزمر نيرنا نسون تراس بيو تردينا وينو لبنان جبنان مدينة نجي أبير دين هو المغنيات يلا إنجيران وينن زد على قويتام نحن أني أغراشاتنا أنت هبنا يوز بوز حيكونن آمين آمين دو بحن سألنا كن وصغوا لنا ما ليش حجون يا أوكي إذا تقدم أي مغنيات إنه وصغوا تقدم أي مغنيات كم زبولكم إنجيران وينن سلستوا هبنا كأود عبي وبتن كلاي يلا كأود عبي وبتك يلا قال أي منفساوي برغت سلستوارخناي منفساوي برغت سلا زت تبارخناي كنقص لنا تي صحف مرف 14 تقسي 19 تنتايلو كم 10 شمون تغنبو بيدهاني ملكة صديق نغوس سالم دما نسو خا كهن لعول املاخ انجيران وينن امص نسو دما ابرام بتي لعول املاخ قويتا سماين مدرن بروخ يخون يلو أبراهام سي بدي سماين مدرن تفترق جابير بو انتا يغون بروخ يخون يلو أباريخو إفيسون معرف حد انتا يزبلنا تقصى لست قلاتنا نفولت تقسيزي بتي منفسه وبرغت زبلة بكريستوس يسوس أب سمايات يزقبرنا زبارخنا يلو لذي ملكة طريق نا أبراهام بدلعو الأملاخ بروخ كون كبلو غلوزي لك أتنحنا بيسوس كريستوس أب سماء استباركنا يا برغت نعيد تموت زلوا أبراهام كأ معلتات قويتاريو بأنت يكونه تحقوسه إذا برغت زداني ويمسأني يس إذا يلينيو مليسو تحقوسه لازم بار اتذهبوا له مغنيات قال أي مغنيات بتي منفسه وبرغت سلام استباركه قدام أي مغنيات إنجيران وينز لازم الإلين يعني عدو حاتياتو سلستدم سسلو قال أي كله منفسه وبرغت سلستباركه سالسين سلا زسلتلو سلا زسلتلو عود كأني سلا استوهبه تحاسبكم أبراهام تراسبي إذا كلام ده عمر دبال كالود مسؤول ناتو انتهي بهو جمعوا دخلنا بلهم 4 نجاوس كأني يرم كالود 4 نجاوس عبيت سراويت يمنيرهم سلو أبراهام جن 310 سبات حيزو نزل نجوس إذا سعيروهم اللي كلهم نايب حكي أملاخ تجاس لدبز حلو أملاخ فيفرز لذهابو يمبر أبراهام سراويتو كابتوم ناي كلام ده عمر سراويت سلازي بزح يكونن سلازي إجابير أصلي تلو إجابير عود هيبو بنوس عقمو ناتو إجابير أنتس ببزح أنتس بحيرت مدحان نعمل سلازوغنا ناتو سلازوغنا أمو أنا إجابير بزن نوس عقمين ترى أنا كم زد بلا عود هي بالنزيم تمنيس إن إجابير أنت هابكوا أنت أبز هاللو يبغى حدا أي بزحون سلازي سلاتلو ناب عود كاس سلازي مرحوم أبراهام هيبو أنت هلو شو تص إسرام أتي نسأل أتغا يكام تص إسرام أتي نسأل أتغا أب إدك أحلفو ذهبك لعول أملاخ بروخ يكون إلو بارخو أبراهام بسيفو أي سعرهم من داني إجابير أب إلوس لزحلفوا لي لذلك أنا عنا خلو سلطنا خلو كتسبقنا خلو دومزنا خمس خلو سيد قدام ما قدام تايد هون دلوا مالتي وا كنهب كم زيجيرو زبارخنا أملاخ نعود هابكو انتاي يقول له
قراي قرنطوس مراف كلتا تقسي 14 بكريستوس غيرو كل ساعه نابيت مرحنا بلنا ناب عوز مرحنا ما ازا فلطتو خا بانا زفلط اسو نعو سبحات يكون نو يلق على እግዚአብሔር امين لازم بقى ابراهام اي بعقمون اي بغلتون እግዚአብሔር ግና ባሪخو نحنا خاني كيدنا نعي نسرح ناوتو نوص زلنا ካብ ካልእ ሰብ ስለ ዝተዓና ካብ ካልእ ሰብ ስለ ዝተማሃርና ካብ ካልእ ሰብ ዝበለጽና ስለ ዝኾንና ኣይኮነን እግዚአብሔር ስለ ዘገባግበልና ዘሎ ጥራዩ ነዚ ከምኡ ገይሩ እግዚአብሔር ዘቕንዓልና ዘሎ ከምኡ ገይሩ ዝባርኸና ዘሎ ንሕና ከዓ ተመሊስና ንዕኡ እንተሃብናዮ እቲ መንፈሳዊ ነገር ንዓና ዝሃበና ንሕና ከዓኒ እቲ ናይ ስጋ ነገር እንተሃብናዮ እዚ ዶ በዚሒ እዩ ስለዚ እንታይ ክንገብር ኢና ክንውስኸሉ ኢና ሃራይ ብሓንሳእ ኣለና قرب ترى ولا جزء وسيلة يقريتها بزح يقولوا قربان دون يقدروا يدخلون بالجزء اللي دخلنا إذا ملكة أريق زبها الله بزعبوا غاني شيء كنرينا ملكة أريق ناب إبراهيم راف شو عتم ونقيد إبراهيم راف شو عتم قابطوس حدث قابطوسي سلستم ازي ملكة صديقسي ملكة صديق بايزوي انت مالتي ملاخي صدق مالتي نغوس صدق مالتي ازي ملكة صديق نغوس سالم كاهن لعل املاخ نا ابراهام نتوم نغستات سيرو كملس كله اتقبلوا امو زبارهم ابراهام دما كاب كله اشر زمقلو قداماي ترغم سمو نغوس صدقي دحاركا نغوس سالم مالت نغوس سلام ايو بزيابو بزياده بزي قصر ولدو مجمرتا معلتات ويس موداتا هيوت زيبلو غناخه نود املاخ تمثيلو نحوارو كاهن كوينو ينبر الله اذا ملكه صديق زبحال الله مثالي نا يسوع كريستوس ابولي كيدان يو مالتي يا ابولي كيدان ازي ملكه صديق غنا بزعبو كلته ነገር كزاربي ስለምንታይ ابراهام ፈቲው ከም ደሃቦ ጥቅስ ሓደ ተዳሪና እዚ መልከ ጸዲቅ ሲሎ ንሱ ንጉስ እንደገና ከዓ ካህን አምላኽ ይሎ ሓደ መንነት ናይ መልከ ጸዲቅ ንጉስ እዩ እንደገና ከዓ ካህን እዩ ንሱ ንጉስና ንሱ ከዓ ካህንና አሜን ጎይታ እንተ ዳን ንጉስና ኮይኑ እንታይ ይተርፈና ንሱ ከዓ ካህንና እንተ ዳ ኮይኑ እንታይ ይጎድለና ወላ ሓንቲ ንሱ ንጉስና ምክንያቱ ቃል እግዚአብሔር ንሱ ንጉስ ነገስታት ጎይታ ጎይቶት ካን ይልወሎ ንሱ ንጉስና እዩ ንሱ ከዓ ጎይታና እዩ ንጉስና ካብ ኮነ ሕፅራ ቢለክ ነግረኩም ንሱ ይመርሓና ናብ ይመርሓና ናብ ዓወት መርሓና ናይ ንጉስ ቀንዲ ነገር ንሱ ንህዝቡ መሪሑ ድኸይድ ጎይታና እንተ ዳ ንጉስ ኮይኑ ንሱ ከዓ ንዓና መራሒና እዩ ንሱ ከዓ ይዕርፈና ንጉስ ንህዝቡ ይዕርፍ ንጉስ ንህዝቡ በሰላም ይንብር ስለዚህ ብምንታይ ይንብረና በሰላም ይንብረና ንሱ ካብ ጸላእትና ይከላኸለልና ምክንያቱ ንጉስ ዕዩ እንታይ ስለ ዝኾነ ካብ ዝመጽእ ጸላኢ ካብኡ ምክልኻል ስለ ዝኾነ ንሱ ከዓኒ ንሰናይና ይሓስበልና ንሱ ንጉስና እዩ ንሱ ንጉስና ካብ ኮነ ንሕና ከዓ ትምድራዊ ነገርና ክንህቦ መሊስ እዩ ከማኒ ምክንያቱ ንሱ ካብ መርሓና ንሱ ሰላም ካብ ሃበና ንሱ ካብ ሓለወና ካብ ጸላእትና ንሱ እዚ ኩሉ ካብ ገበረልና እዚ ዶ ይውሕዶ እዩ ስለዚ ንሕና ንዑ እንታይ ንገብሮ ንውስኸሉ እንደገና ከዓኒ እዚ መልከ ጸዲቅ እዚ ንሱ ንጉስ ሰላም ተባሂሉ እንደገና ከዓ ንጉስ እንደገና ከዓ ካህን ልዑል አምላኽ እንኮላይ ተባሂሉ ጎይታና ከዓ ንሱ እውን ካህንና እዩ ኦኬ ንሱ እውን ካህንና እዩ ናይ ብሉይ ኪዳን ካህናትኒ ካበዮም ተቀለቡ ነይሮም እቲ ህዝቢ ነቶም ካህናት ምን ሰፖርት ክገብር ኣሽር ከምጽእ ተባሂሉ ኣሽር ከምጽእ ካብ ኩሉ ነገርኩም ኣሽርኩም ሃቡ ተባሂሉ ነቶም ህዝቢ ነቶም ሌዋውያን እንኮላይ ይኸውን ነይሩ دحان بزح كيكدنا يسوع كريستوس كهنان تدعو خينو نسو ناب كبر يبصحنا يم نسو أبكر ما أملاخ كنك أوم تبعت هبنا نسو عده حياتنا بملئات يخفلهم نسو سلينا منتنا كل من ينبر نسو تسجان محرتين يهبنا نسو نبتا تحيش حدش كيدان نبغى أن تجرنا يأتينا أزغلو زجبره كهن ترى لنا خينو نعو زي كون جباق عنك هلونا تبغى يكون المالدي ስለዚህ እዚ መልከ ጸዲቅ እዚ ንሱ ንጉስ ካብ ኮነ ንሱ ካህን ካብ ኮነ ይግብኦ እዩ
ምክንያቱ ናብላ ንጉስ ተራ ተኸይዳ ኣለኻ ኮይንካ መን እዩ ገጸ በረከት ሒዙ ዘይከይድ እንተ ደኣ ናብ ቤት ካህን ተኸይዳ ኣሎ ኮይኑ መን እዩ ገጸ በረከት ሒዙ ዘይከይድ ኣሜን ስለዚ አብርሃም እዚ ተረዲኡ ኣቐዲሙ መዓልታት ጎይታ ርዩ ብኡ ተሓጒሱ ተገይሩ ሂቡ ካልኣይ ካነ ኣብዚ ንሪኦም እዚ ንጉስ እዚ መልከጸዴቅ እዚ ንሱ ንጉስ ጽድቅን እንደገና ንጉስ ሰላምን እዩ ንጉስ ጽድቅን ንጉስ ሰላምን እዩ ጽድቅን ሰላምን ክልቲኦም ብሓንሳብ ኮፍ ክብላ ዝኽእል ኣይኮነን ሓደ እዋን ኣብ ኣስመራ ከለኹ ኣብ ሓደ ቤተ ክርስቲያን እዚ ጽድቅን ሰላምን ተሰዓዓማ ዝብል ዓብይ ባነር ብድሕሪት ገይሮም ነይሮም ረእዮ እንታይ ማለት ኣሎ እዚ ይብል ነይረ ጽድቅን ሰላምን ተሰዓዓማ ናይ መዝሙር ዳዊት ጥቕሲ እዩ ጽድቅን ሰላምን ተሰዓዓማ ማለት እቲ ናይ ኣምላኽ ጽድቂ እቲ ናይ ኣምላኽ ጽድቂ ሓጢኣት ክርኢ ዘይክእል ኣምላኽ ስለ ዝኾነ ማለት እዩ ንሱ እንተዳ ተገሊጹ ኣብቶም ሓጥኣን ሰባት ሰላም ክኸውን ኣይክእልኒ ምክንያቱ ጽድቂ ኣምላኽ ሓጢኣት ኣብ ዘይብሉ ጥራዩ ሰላም ደምፅእ እዚ ንጉስ ሳሌምን ካህን እቲ ልዑል ኣምላኽን ዝኾነ መልከጸዴቅ ግን ንሱ ሓጢኣትና ስለ ዝወሰዶ ንሱ ደሙን ስጉውን ስለ ዝሃበና ብኡ ቢሉኻ ሓጢኣትና ስለ ዝረሓቆ ኣብ መስቀል ስለ ዝሸንከሮም ጽድቅን ሰላምን ናይ ጎይታና ኢየሱስ ናይ ኣምላኽና ክልቲኦም ብሓንሳ ክሰዓዓማ ኮይነ ደሴም ንጉስ ግን ንሱ ንጉስ ጽድቅን ንጉስ ሰላምን ክኸውን ክኢሉ ምክንያቱ ሳላ ጽድቁ ሳላ ዝሃበና ሓጢኣትና ከዓ ብደሙ ሳላ ዳሓፀበ ሰላም ኣምላኽን ሰላም ምስ ኣምላኽን ተዋሂብና ኣሜን ስለዚ ነዚ ንጉስ ጽድቅን ንጉስ ሰላምን ዝኾነ ጎይታ ንዕኡ ኸኒ እንተሃብናዮ ካብቲ ንሱ ዝሃበና ካብቲ ዓወት ዝሃበና ካብቲ ደስለጠልና ካብቲ ዘገባገበልና ካብቲ ሰማያዊ በረኸት ዝሃበና ተመሊስና ንዕኡ እንተሃብናዮ ይወስሖዶ ወይስ ይውሕዶ ስለዚ እንታይ ክንገብር ኢና ክንውስኸሉ ኢና ማለት እዩ ኣሜን ብሓንሳ ዶ ኣለና ኣራይ ንእሽተይ ተዓገሱኒ ናብ ዘፍጥረት ምዕራፍ 14 ክንምለስ ኢና ዘፍጥረት ምዕራፍ 14 ዘፍጥረት ምዕራፍ 14 ንጉስ ሰዶም እዚ ኩሉ ኣብ መንጎ አብርሃምን ኣብ መንጎ መልከጸዴቅን ዝግበር ዝነበረ ዘረባታት ዕላል በረኸት ምልውዋጥን ገለን ኣብቲ ጎኑ ኮይኑ ዝጥምት ነይሩ ድሓር ሽዑኡ ክልቲኦም ጉዳዮም ምስ ወድኡ ንጉስ ሰዶም ከዓ ዘረባ ክጅምር እዩ አብርሃም ክብሎ እዩ ጽዋዕ ኣቢሉ ፍለይ ኣቢሉ ፕሮባብሊ ካብቲ መልከጸዴቅ ምእንቲ ከይሰምዖ ንሱ ዝብሎ ከዓ ንስር ክንርኢ ኢና እንታይ ለዎ ሽዑኡ ኣብ ጥቕሲ 21 እቲ ንጉስ ሰዶም ባይዘወይ ሰዶም ናይ ክፉእ ቦታ ስለ ዝኾነ እቲ ንጉሶም ከዓ ስጋ ክድምታይ ክፉእ ከም ዝኾነ ይካን ኢማጂን እሚሽ ሰዶም ጎሞራን ስኒ ኣጸቢቆም ብኩሉ ክፍኣቶም ብግብረ ሰዶምነቶምን ብኻልእ ዓመፆምን ድልለዩ ሰባት እዮም ነይሮም ለዚ ንጉሶም ከዓኒ ዝገደደ ሚሽ ለዚ ንጉስ ሰዶም ከዓ ጥቕሲ 21 እዩ ዘለኹ ምዕራፍ 14 ዘፍጥረት ጥቕሲ 21 ንጉስ ሰዶም ከዓ ንኣብርሃም እቶም ሰባት ሃበኒ እቲ ገንዘብ ድማ ንዓኻ ውሰዶ በለ ሕጂ አብርሃም እቶም ናይ ሶዶም ሰባትን ኣብኡ ዝነበረ ኩሉ ንብረትን በቲ ንጉስ ካላንዳ ኦመር ዝበሃል ተወሲዱ ዝነበረ ንዕኡ ሒዙ ይምለስ ስለ ዘሎም ኣብ ሽዑ ንጉስ ሰዶም መጺኡ ንኣብርሃም እቶም ሰባት ሃበኒ እቲ ገንዘብ ግን ድሓን ንዓኻ ውሰዶ ኢልዎ እቲ ገንዘብ ግን ንዓኻ ውሰዶ ኢልዎ ምላሽ ናይ አብርሃም ከዓ እንታይ ነይሩ ሽዑ አብርሃም ግና ንንጉስ ሰዶም ኢደይ ናብ እግዚኣብሔር ኣልዕል ኣለኹ ኖ ወይ ገንዘብካ ክወስድ ኣይደልን ኢደይ ናብ እግዚኣብሔር ኣልዕል ኣለኹ ጎይታ ሰማይን ምድርን ኣልዓልኩም ንኣብርሃም ኣነ እህብተምክዎ ከይትብልሲ ብጀካቲ እቶም ኣግባዝ ዝበልዕዎ ፈድሊ ኾነ ስራኽ ሰኣኒ ኾነ ካብ ናትካ ገለ እኳ ይወስድኒ ኢሉ ካብ ንጉስ ዓለም እንታይ ደውስድ ኣለካ ምስ ዓለም ተጸናቢርካ ገንዘብካ እንተበዝሓልካ እንታይ ትርጉም ኣለዎ ምክንያቱ ከምቲ ቃል ኣምላኽ ዝዛረቦ ከምቲ ተራእዩ ዝጠፍእ ፎግ እንታይ ዝበሃል ፎግ ግመ ከምቲ ግመ ኢልዎ ፀሓይ ምስ ወፀት ኣሎ እንዳበልካያስ ባው ኢሉ ይኸይድ እቲ ካብ ዓለም እትረኽቦ በረኸት ዝመስል ግና ከም መርገም ንሱ ኣይደልየነ ኢልዎ ናትካ ዘበለ ኣይደልየነ ምክንያቱ ሰማያዊ በረኸት ብኡ እንታይ ዝተገይረ ዘለኹ ተባሪኸ ስለ ዘለኹ እንጌራን ወይንን ተረኺበ እንተ ደኣኒ እቲ ደቕና ዓለይ ኣምላኽ ምሰይ ኣሎ ኮይኑ እዚ እቲ ናትካ ዓለማዊ ዝኾነ ሰይጣናዊ ዝኾነ እቲ ዘይጠቅም ገንዘብ ንሱ ካባኻ ይርሓቅ ካባ ይውሰዶ ኢሉ ኣይደልየነ ኢሉ እቲ ምክንያቱ ከዓ እንታይ ነይሩ ንኣብርሃምሲ
دحار أنا يهبتي ما يأخذ بلي خايله ينوات أبراهام كم زهبتم تردي وني راقديمه تقولي تقولوا نيريو بزوح ما ألايا يقولوا تريد كم زوهاب ولود كم زوهاب أقدمه تهجروا نيريو تردي ونيريو جن يريو أين برا مسوقنا أين برا تحرقنا نزل نقص انتهيلو لا حجزا قرب قربوا ناتك عالم ناتك برقرق أنت راوسي دينسني دحار تمليس كان تاريخ أخذبل أنا كو أنا أبراهام يهبتي مايو عالم زي كنت مكحليا سلازي نا عالم زبلك كاباي كاب جوباي كاب لبي انت يغن يغيد يوصائلو بخلاص زراربام ملكت أريك متصوه له نا أبراهام قديلوي بزي رجت هكذا قديلوي كابت زنبارو عصرت ميزاي تغيرو هيبو مش قديلو ده قديلوي اتي نقول سدوم كمتصوه له أنت يلو دحان عقاو سدو هو سغل كايلو عيني تحشنا اتي بأملاخ مقدال له حشنا ويس بعالم زوج موسى بأملاخ زوج مقدال نسوا أتبعي واساناي مغنياتو معلتاتو إينا كن حقوس لزخنا حجز قدر لك وأنت مثلنا دحار مسحبتهم كوجنا زعلم كم زغبلني سلنا بالمالات دحار مستباركو مغنياتو أتينا أملاخ زجبو كبري أتينا نجي أبير زجبو موسم نعوك سرقيو أزي نقص صدام كم زد بالله مالتي بخلاص زراربا دحان أوفر تايم ده يسرح أيوة أملاخ قديفك دحان أيوة كم زي كاسي كم تريد تجبريها أنا كأخذ بكاء كوس خلك أجن زبكاني أنت هلا هو بزعوا أنفسه ونتك حاجة قصير زجبر دحار تركبوا لون ديها قرفوا دحان أيوة أملاخ دحان كم زجبر زبل زي نقص صدام تراي مالتي نعيو أملاخ نتين إجا أبير زدالو لنا برغت نقوم من زخين بتصح حجي تصبق بزمثل نجر بوو زت الفنان دحار يتملي سجنا شعوب أنا وكابل بخانة كيس زلهم بر أملاخ كاي كونن إلو زغسنا نجر زدالو زلهم you see that point بيهم هذا لهم أزي نقص صدام زي نبى حكي كفؤ سبينيرو أبراهام جنا بزي كفؤاتنا إذا نقص صدام زي أي تتعللن أنت قد اللي حشنا نأملاخنا وسيغنا أنت حبنا يحشنا كابنا عالم زبلنا نجر جبانا مليو جنا دحار صحيح مسوتهم زتف جماز غون كاب لبنا زوج رباطات أتبي غير حشنا كاب جمن تأخذ تتغل ولا عندي وحزي رباطات جنا جي أبي ردالينا له ربا أملاخ ما يملي لهم كاب تماي ذهبنا يو تملي سنة رباط فلفل مني نسوب عليم أتحيدت مغرس ميتهم أتحيدت حرج نساتن أتبي غني بزعم كاب كونتينر ملو تايزبان وين تايز زيتن حرجن معناته سو حدا وان كوداي كل شيء عند فلفلاغنا أتبيغن يبزح ولا كوا زغودله انت مثلنا نا ابراهام زغودله كو انت مثلهم ازي نغوس عالم كولاي نا ابراهام كتادلو نا عكوس خلك ايدحان يلو ولا كوان صبق زمثل ነገር تقربلو ግን that was at the expenses of God's glory ابتني املاح كبري بو زطلع زلو ስለዝኾነ ይድረፈኒ ካባኻ ፈድሊ غمان يدلني له سألنا غمان يدلني كلن حس كأنت يقبل كيدي له أبراهام قاد خيمي يكون ده يقوي لعل تحتني له جن كبرنا أملاك خون صلاة زبالعو إنجيران صلاة ساتي وينن يعينتوا بريهنين تلزقان التي مثلال ناي سيطان تحقبرو خيليو كلاليو خيليو بروغات إجابير discernment يوسخنا التي أملاك دليلنا زلوا برغت نقوم أنتخن بتصح التي بمهاب بمقدار زمثل جناخاني موسى نيجابير نعوق جابير أملاك لبنا يدالو آمين الرأي عندنا موضة حتى أصلاً نبينا أبتحس نازلنا معرف 10 إذا نقدر زي مستودات معرف 10 حموشة تجمر أكيدو معرف 10 حموشة كاب تقص حدا سقاب تقص حموشة كنا ببنينا أبراهام كم زيلو نجوس صدام reject مسجبرهم ننقص ملكة أريا عنكوا لاي لبو مليء مسحابه زقات أمنا جر كم رينا تقص حدا مرافع 10 حموشتم دحرزي مالد دحر متى يدخون دلو دحري أبراهام تحقيسو معلتات قويتاري وفتيو مسحابه أتي علماونتن reject مسجبره كيد مسبلو دحرزي نجار قالك جي أبير برأي كم زيلو ناب أبراهام متى واو دحرزي نجارزي قالك جي أبير نامن متيو ناب أبراهام متى برأي جي أبير تجلي تقوله أبراهام أي تفرح والتقى أنيم عصبغا أزيو كبزحيو آمين
أنا عصبقة أنا والتغام أتي زقود له زمسلك كمل الكاي ملي زوج بزحيم إسقام ملي كالون يغام أنا جنا خاو أصبي أنت خبر الكاي منايا أبراهام نيبا حكي سعري نيرو أتي سعره مسعر سقوا مسعر ترى يكون نسنيرو أتي إن نجوز كلام ده أمر سعره مسعر نسوت ترى يكون نيرو منفسه مسعر كله يسيرو نيرو أتي نجوز صدام نجنا خا نتي نجوز تسركين زنبورو conversation أبو خاني سعري نيرو كبرنا أملاكهم سلازي جابير أصبيغو بأبراهام تحقيسو ترى إيوه مليسو بايزوي إزيد غوندلو مجمّة جابير نابراهام عسر إلو تقصوا عقله بقى مدرب بقى حدي كخير قال خبله خله ينيرو زغولو تاني حجة جابير زارو بلو that's 10 years 10 عام دحر 10 عام جابير أبراهام دجنا يقول له تقول دحر 10 عام دجنا يكون سني دحرتي نملك طريق ذهابو مهابن دحرتي نعلم زجنحهم مجنحن بدحري يقول جابير يقول له تقول له يا بحكي جابير هلاو النوتو زقلت لنا اتنا تو خبر زقلت لنا زي اتي نأملاخ زخبر نجار كنكبر كلنا معلتاتو رينا نحجوز كلنا وينون انجيرون كنبلع كلنا سماوي برغتو نذكر كلنا اتي ذهبنا مسلات كنذكرو كلنا بالحريو جابير مليسو زقلت لنا امين سلازم بدحر زغالزي ابراهام ترايوم اجوخا تبايلو اي تفرح انا والتاخاي عصبقا ازيك بزيهم ابراهام كا ووغ جابير غويتاي أنا ولد يبلين ولد زي بلي يخيد الله وراس بيتي زغاون دما نسو الأزار بعال دمشق إيو انتاي مو كتبني إخابله أبراهام كا قال زرئي أي هاب كانن إنه دما حد أبيتي تولد كورسن يوبله إنه غاك عليك جابير كم زيلو نابو متى أي فالون كابكس أخا زوات أيو زور سكامبر إزس أي ورسكاني إذا أبراهام كرغبا زغل زعبيت بركاتن كلها يحجي رغبا له ماس مسحبه أناس كم زيادة حبكو خا سقاقنا عند كتبني غايلو حجي غانا هالو الأزار دورسني أنا أي فالون كاب خا زواتم نسي زورسكام نقدر موتيو أصح مشتم نقدر موتيو دمام نسماي تأمت موت أروم اتخيل أنت وين كام كواقبتي قطر بلو زر إخوان كم أو كخوانيو بلو إزي أتي بمقدار زمت بركتي مالتي نابراهام زقودلو كانت مسألة جن زعابي بركة استواره خلو إيفنتنا زي يعني رمالتي أمين دو كنو سقولينا كواقب توتيو أتي كل قطر رميلو حس أبا حريو زغلس كقطر ريلو زر إخاكم وكخواني أتي نجي أبير زواره بركات تملي سوق أجي أبير عند منتهى كم زواره يزرعنا أمين دم لازم جي أبير زي نهزبو يحليون نحن أنت داني نعيو تجينا نحن أنت داني نمحبر أملاخ كنت دقفة بجنزبنا بقلبتنا برهاسنا بسألتنا بكل عقمنا أنت داني كنت نمحبر أملاخ داني فسيسنا لهم أجي أبير نقول لهم أبانا زفسسو نعناخ زوارخنا بركات أزيو بزوح أيوم أمين دو كبرنا جابير أملاخنا يغون سلازم كنوس خلينا اثنين ما أنتي مفتنا اثنين ما أنتي عدنا أزيو زمت إلى الله سومن كلاي نيجي كنتلينا كنوس خينا كويتا يبارككم قبل لنا يدويلنا كنتلينا جابير هياويو نقالو زتجه كم زفت أمك زجبرو قويتا لنا قويتا بارك اسكن سألين إيشتي كن وسخلو منتي وسخت من ترنكون أبتي عيو أملاخ أبتي محفودك جابير وسخت من ترنكون نحنا منتي زمليسنا كن بارك جابير ولا كان جنزبنا وسيخو تزيبارخو جابير جن بعقابة تزبارخ لبنا عقب بو حقوس اتي جوي ناي جابير جوي نسيو اب لبنا زمل اتوم فيليبي بتي ناي وانجيل مجمرتا كم مقدونيا مس مصاخو بجكاخاتكم تراي اب محبر بناي محابن موسادن حدكم مساي
كم زي حبرة نسخاتكم بعلاتكم تفولت لهم أبتسلون كيون حدا جزين كلاي جزين زليني سريركم لي أنس اتفرا نأخذكم كبس حالكم إلي إمبر وهبتكم دليا يكونكم حجينا كله علوني مسترفون علوني أتيك أباخاتكم بيد إبافراتوس مؤوز شتا سمور ناملاخ زحقوس مسواتي مستقبل كدما مليئي الله أملاخيك كمتي متن هابتو بخبري بكريستوس يسوس جيرو زد لكم زبلا كمال الكمي زد لكم زبلا كمال الكمي بروغات نحنا انت اوسيغنا له نسوغا اني زلنا زبلا كوسخناي هاليلويا بس باستر كنا هنصلينا جابير يبارككم ጎይታ ይባርክካ ፊልሞን ሓውና መመሊሱ ጸጉ የብዛሓልካስ ከንበሎ ኢድና ዘርጊሕና እግዚአብሔር ይባርክካን ጸጉ የብዛሓልካን ጥዑም ዝኾነ ቃል ሂቡና ኣሎ እግዚአብሔር ይመስገን ካብ ድሕሪ ሕጂ ኢድና ክዝርጋሕ ጅምሪ ማለት እዩ ጎይታ ይባርክ እግዚአብሔር ይባርክ እዩ እግዚአብሔር ይባርክኩም በሐቂ በበረከት ክንውዲና ጊዜ ወሲድና ስለዘለና አብዳ ሐለፈ ሰሙን ገሸ ነረና ሚነሶታ አኼባናይ ፓስተራት ስለዝነበረ ጽቡቕ መገሻ ነሩ ሪፖርት ክገብር ስለዘለና ማለት እዩ ሓንቲ ነገር ክነግረኩም ዘለኹ ግን ካብኡ ሓደ ዝረኣኽዎ ነገርሲ አይደኖ ምሽማግለታት ክንዘራረቢና ኣብቲ ናይ ቅዱስ ቁርባን ጊዜ ቅዱስ ቁርባን መጀመሪያ ቃል አምላኽ እዮም ዘካፍሉ ማለት እዩ መጀመሪያ ቃል አምላኽ ድሕሪ ቃል አምላኽ እቲ ቅዱስ ቁርባን ዝገብርዎ ሓንቲ ዝቐናእ ኩላ እንታይ እያ ቅዱስ ቁርባን ክገብሩ ከሎ ብሙሉኦም ደቆም ኣብ የቐምጥዎም ኣብዚ ማለት እዩ ክሪኡ እንታይ ይግበር ከም ዘሎ ክሪኡ የቐምጥዎም ድሓር እቲ ቅዱስ ቁርባን ምስ ተወስደ ኩሎም ተሲኦም ንደቆም ይባርኽዎም ባሪኾም بناي حاجوس مزمور زميرهم بحباري خدو حجتهم من أسيات كشبشبو تم قلعت كشبشبو قلم سراغوس قرب كاني أمس إمو بوجيرون مرة خب مسدك أنا من تخون الناس كم زي أنت تخون زبل حساب قبل بيمس إتمالي نوح أخي وإنير الناس قام سحسل استنفر أنت أكيبنا نيرنا نايليتي سلز نوحي آي كافل كومن زي أبي ردينا كم إلنا مسدك أنا تنرغب تصبغ يزبل حساب علني قوي تخرج عناي قوي تايباركم لما عنتي وفرون جيل كم زلنا يترسعوا تراك تدالي له تراك وصريهم تامس حاف تخلي تحاونا أناونس جبرا ندك أنا ممهرنا يتجرينيا تداليا دلامو رأي واموني تجزأكم تصبغ يبل يا أبي يبارككم سلازم نبرنا እግዚአብሔር ይባረክ ተመስገን ጎይታ ስለዚህ መሃርካና ከነምልኽ አብቅን መኻደው ክንብል ስለዘረዳካና ስምካ ዝተባረኸ ይኹን ንህዝብኻ ባርኮ እግዚአብሔር አምላኺ ምእታውን ምውጽኡን ባርኽ እግዚአብሔር ትሕዝቱ ባርኽ ናይ ጸሎት ህይወቱ ባርኽ ምሳኻ ዘለው ሕብረት ባርኽ ንደቁ ባርኽ መልወሲኦም ባርኽ ገንዘቦም ፋይናንሶም ኩሉ ክትባርኽ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም يصلي الله እግዚአብሔር አምላኽ ሰናይ ዝኾነ ሰሙን ክትገብረልና ካብ ኩሉ ክፉእ እናሓለኻ ድማ ኣብ ቅድሜኻ ደው እንብለሉ ጸጋ ክትብዝሓልና ይጽልይ ኣለኹ እግዚአብሔር ይባርክኩም ይሓልኹም እግዚአብሔር ገጹ ይብርሃልኩም ጸጉ ድማ ይሃብኩም እግዚአብሔር ገጹ ይምለሰልኩም ሰላሙ ድማ ይሃብኩም ሰናይ ሰሙን ይኹነልኩም ተባረኩ